السلام عليكم مشاهدينا الكرام، تبقى قناة الخير جميع. هذا المكان غيكون فيه العرسان بجوج، يعني بدا الحنبل التقليدي. هانتوما شوفوا، بغيت نوريكم يعني حنبل تقليدي ممتاز. هنا غيجلسوا العريس والعروسه ان شاء الله، يعني عادي تقليدي بلدي والحمد لله. بغيت نوريكم وصافي. ودابا هما جايبين العروسه ان شاء الله باذن الله. مشاهدي الكرام، سمعتوني؟ تبارك الله. أحبتي، غنشوفوا المناطق ديالنا. هانتوما شوفوا المنطقة ديالنا، يعني البنايات، يعني اللي الناس دايرين النوايل، الناس ديال الفلاحة والزراعة فين ساكنين. هانتوما سمعتوا؟ هانت هانتوما شوفوا الناس ديال المنطقة فين ساكنين عايشين الحمد لله. هنايا يعني الماشية، عندهم الماشية مع دابا قريب يعني فصل الخريف. ملي كانوا يعني كمل الحصاد يجمعوا التبان ويجمعوا والعلف باش يعطيو الماشيه ديالهم، لان ملي كيكون الثلج تكون يعني ثلوج كثيفه في هذه المنطقه، تيكون الجو صعب وكتصدع الطريق. ونطلبوا الله تعالى الله يخفف عليهم ان شاء الله، والحمد لله.
لأن ظروف المنطقة صعبة، دائما مناطق سكان الجبال، يعني التضاريس وصعوبة الآخر الجو، شوية تيجيهم شوية قاصح، ولكن الحمد لله الحمد لله. الارض الصفراء، حنا غاديين عندنا العرس تما ديال الشاب ديالنا محمد الله يكبر، كاع الشباب اللي دايرين ان شاء الله تعالى ديالهم ويسخر لهم. الناس عاوتاني على الدواب، الماء لا شوف يعني دابا هذا هو ملي كيمشيو لبلاصه لبلاصه شي يشوفوا عائلتهم غير هنايا النيت. المهم واخا حنا العرس كنعطيكم شويه نبذه عن المنطقه ديالنا، وانا فرحانه بزاف بعد مده طويله ارض المهجر جينا بين احضان الوطن العزيز المغرب وبلدتي الحبيبه مريرت الاطلس المتوسط، وانا فرحانه بزاف من صله الرحم ويفوز الانسان والرحمه في الله سبحانه وتعالى، لان الطبيعه عشاق الطبيعه. وان شاء الله قلت لكم غادي نوريكم شي حاجه العرس الامازيغي المحض. الحمد لله. أشجار البلوط، أشجار البلوط، كاع البلوط عنده.
نشط والعائله الحمد لله. كاينين بنات عمي اللي ما شفتهمش مده طويله، الحمد لله انا فرحانه بزاف، لان صله الرحم شي حاجه كبيره، وسواء في الفرح ولا في العزو كتشوف الحباب ديالك اللي ما شفتيهمش. والحمد لله يجمعنا دائما في خير ويجمعنا في مستقر رحمته. السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام. عدت والعود أحمد. هذه هي المنطقة ديالنا ديال الأرض الصفراء الأوراق. يعني هذا الطريق عاد صابوها غير الناس البلاد المواطنين. يعني غادي نمشي تما داك شحال هذه ما كانش هاد الطريق، دابا عاد ولات الطريق. تبارك الله الحمد لله. المنطقة ديالنا شوف الهواء نقي تبارك الله. شوفوا كره الانسان. شوف هنايا والله الا البلاصه ديال سميتو ابتهالات واللجوء الله سبحانه وتعالى والعباده، لان حتى النظر للطبيعه راه عباده والله العظيم. وحتى يعني هنايا كيعالج الامراض النفسيه، تيشم الهواء وكيشوف الطبيعه وما بين الجبال والله العظيم. الجبال وكاين الاشجار ديال البلوط كما قلت لكم وديال الارز. عاد دخلتي للغابه يعني واحد المنظر جميل ما شاء الله الحمد لله. حتى الشمس يعني ما وفي الغروب كيجي زوين هذا المنظر والله. الجلوس يعني الجلوس في هذا المكان يعني كيسوى يعني تيسوى ثمن غالي والله العظيم. الحمد لله والله العظيم. يعني اشتقت الى هذه الاماكن سنين، نقول لكم تقريبا 20 سنه لا اكثر. يعني ما جيتش المنطقه تجي ظروف ما ظروف، ودابا الحمد لله جات هذا الظرف الزوين ديال العرس ديال ولد العائله. والحمد لله نشوفوا الاهل والاحباب ونشوفوا الطبيعه، شمينا يعني الهواء النقي الحمد لله ديال الطبيعه. حاجه اخرى مشاهدينا الكرام، كان الوالد ديالي الله يرحمه ويرحم اموات المسلمين، كل سميتو الموسم ديال الدزان الصوفه ملي كيدزو الصوف ديال الاغنام كنجيو كاملين كندوزو اسبوع حتى الاسبوعين. يعني ما كاين غير الشوا واللحم تبارك الله والزبده البلديه واللبان البان والحليب ديال الابقار واش غادي نقول لكم لا اله الا الله والطبيعه والماء ديال العيون اللي كتكون هنايا الحمد لله ديال سميتو ديال البيوره تيكون يعني ماء طبيعي والحمد لله. ولكن دابا يعني قالوا لي بان الطاقه داروا الطاقه الشمسيه، يعني كاين دابا اللي ولادهم كيشدوا العطله حتى دابا السبت والحد ولا الجمعه والسبت باش يسارجيو باش يشوفوا باش ايوا هادشي اللي الحمد لله. المهم كيعتمدوا هنايا على الماشيه، هادشي يعني الماشيه في هذا الاخر كسب يعني الرزق ديالهم حلال، وهي الماشيه. ماشيه كاين عند الابقار الاغنام على شكلها والماعز. هانتوما واحد هنايا وصلنا لواحد ها شفتوها دايرين لهم البلايص ديالهم
بالكواره ديالهم بالمأكل ديالهم وكيرعاو في الجبال. دابا الليل هذا يعني قرب الغروب، داكشي باش جابوهم هانتوما. الحمد لله انا جيت فرحانه، ثاني بدل الجو، رحمه الله، هذا هو المهم، صله الرحم. يعني الحمد لله والله الطريق يعني صوبوها بالحق. السكان د المنطقه اللي كيعانيو المعاناه، ولان ضروري خاصهم 2 المرات في الاسبوع يمشيو باش يتقضاو السوق الاسبوعي اللي قريب لهم، اما عين لوح او مريرت ولا تازرو. الحاجه اللي كتعجبني في هذه المنطقه السكان ديالها كيتلاحموا، ويعني وعندهم واحد التلاحم والتعاون، سواء كان فرحا او حزنا كيتساعدوا بيناتهم، والحمد لله. يعني باش كنا صغارين كنجيو لهنا، كان عندي عمي هنايا، كانوا عمامي بقاو غير شي حاجه ولادهم هنا، بعض ابنائهم اللي بقاو هنايا الانساب ديالهم. والحمد لله. بلوط على الشجار، بلوط شوفوا. وكاينين بعض الاعشاب هنايا تيكون فليو، وكيكون مرصيطه موجوده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة الخير الجميع. فنحن بين وسط العائلة والأهل والأحباب بعد يعني زمن طويل، بعد غياب طويل، والحمد لله. نشوفوا العادة والتقاليد ديالنا، ملي كيدخلوا الضياف كيحطوا لهم السمن والعسل والزيت البلديه واتاي. يعني تقريبا الشطوح ديالنا كامل الامازيغ يعني في المغرب كامل اللي اكمل، ولكن حنا هذه هي العاده ديالنا. واخا ما بغيتش نصور الوجوه، ولكن المهم غادي ندير لكم غير الاخطاء هذا، تشوفوا غير بالزربه وصافي. الرجال بوحدهم والنساء، النساء هكادو غير ديالو ماشي مشكل، والرجال ديك الجهه صافي باش تشوفوا بسرعه. ان واخا كاينين شي الدنيا هاني، ولكن كاينين وحدين اللي ما بغاوش التصوير. ومن بعد ان شاء الله ندير لكم واحد الفيديو يعني خارج طبيعه خلابه، ويعني واحد الجو عائلي، وعاجبني الحال بزاف. يعني معك الكوفيد وهذا سبحان الله والكآبه، لكن الحمد لله احضان الحمد لله.
ها تسمعوا شي تيعيط لشي اجي انت تاكلي اجي سبحان الله. هذه هي الموده والرحمه اللي كتكون في الامازيغ ديالنا، والحمد لله صغارا وكبارا. ايوا الحمد لله. نخليكم حتى ان شاء الله تعالى الى اللقاء. سأعود ان شاء الله. مشاهدي الكرام متتبعي قناه الخير الجميع، وهنا عاوتاني هاد الطنجير ولا طيبو شتي هانتو بالنار. ها تبارك الله ما شاء الله. هذا عاوتاني الغدا غيديروا الطعام والطاجين. بحقين الناس اللي كاينين هنا حنا يعني ماشي كثارين بزاف، ودايرين ناجور اخرين وها جوج كوكوطات عاوتاني. الحمد لله يعني داكشي يعني طبيعي تبارك الله، وبالحوايج يعني طبيعيه الحمد لله. ها انتم شفتوا بارك الله الحمد لله. ها انتم دايرين العافيه هنايا. ها انتم العواد ان شاء الله. انتم الحمد لله شوفوا الطبيعه، كلشي طبيعي، كلشي 100% والحمد لله. نوريكم تصور خصاصيه الطاجين. ها هي هذه بنت عمي غادي تهز الطاجين باش نوريكم كيفاش تبارك الله. هانتو شوفوا تبارك الله يعني ما شاء الله صافي بركه. شكرا. شي رائحه تبارك الله طيبه ولذيذه، يعني داكشي طبيعي 100% تبارك الله. يعني اش غادي نقول لكم، فما احوجنا الى الطبيعه، فما احوجنا الى المناخ، يعني المناخ الملائم، المناخ النقي، يعني الهواء النقي للذات ديالنا، وخاصه الناس اللي فيهم اكتئاب، الناس اللي فيهم مرض الربو والضيقه، بزاف ديال الحوايج. واش غادي نقول لكم، لا اله الا الله، يعني كلها فين الله سبحانه وتعالى يعيش. ولكن هاد الناس رغم قسوات الظروف، الظروف ديالهم والمعاناه، الطريق والماء والوليدات الصغار، ولكن تعيشوا يعني في راحه وفي سكينه. ايوا نطلبوا الله تعالى الناس المسؤولين يديروا الطريق ويشوفوا من حاله هاد الناس والله يهدي ما خلق. والحمد لله الحمد لله. هي عاوتاني هذه بنت خالي جايبه عاوتاني سميتو الكوكوت، غادي طيب عاوتاني كطيب كوكوت. ها انتوما كطيب كوكوت تبارك الله. ها انتم ما شاء الله كلشي مزيان الحمد لله. الله يحفظكم.